السلام عليكم. النهارده هنتكلم عن بطل من ابطال الضفادع البشريه المصريه، الذي شارك في اكتر من عمليه تفجير داخل ميناء ايلات البحري، وهو البطل اللواء نبيل عبد الوهاب. تم التجهيز لعمليات الضفادع البحريه عقب هزيمه 67، والتي لا تعتبر هزيمه بالمعنى الحقيقي، ولكن هي مثل ماتش لا تلعبه مصر، فاعتبرت خاسره فيه، بدليل ان عقب الحرب مباشره وبايام قليله حدثت معركه راس العش الاكثر من رائعه، والتي تتحدث عن البطولات الفرديه، وهي عبارة عن كتيبة صاعقة قدرت تتغلب على العديد من العدو. وتوالت الانتصارات من بعد الهزيمة مباشرة في العديد من أفرع القوات المسلحة. وهنتكلم هنا عن دور البحرية المصرية والدور البطولي الذي قدمه اللواء بحري نبيل عبد الوهاب عقب 67. عقب الهزيمة تولى قيادة القوات البحرية اللواء محمود فهمي عبد الرحمن، الذي توعد على إزعاج العدو دائما وعدم السكوت، فاستخدم كافة أفرع القوات البحرية في إزعاج العدو. فقامت لانشات الصواريخ في السابقة الأولى من نوعها، وهي ضرب وإغراق مفخرة القوات البحرية الإسرائيلية المدمرة إيلات. تصور تدمير مدمرة زي إيلات بمجرد لانشات صواريخ. كما قامت القناصات بإغراق الغواصة دكار أمام سواحل الإسكندرية، وتحديدا في منطقة سبورتنج. كما قامت المدمرات بضرب تجمع العدو في رومانا وبلوزة. كما استغلت الضفادع البشرية أحسن استغلال، حيث قامت بعملية تشبه أفلام الأكشن الأمريكية، وهي مجموعة ضفادع بشرية طاردت حفار إسرائيلي في شتى أنحاء العالم خارج مصر والبحر الأحمر والبحر المتوسط، وكانوا بيدوروا عليه وهو جاي من كندا عشان يحفر في البحر ويستنزفوا البترول المصري. وأصدر أيامها الزعيم جمال عبد الناصر قراره بضرب الحفار قبل وصول البحر الأحمر. وبالفعل مجموعة ضفادع بشرية فضلت تطارده وراحت له مدينة دكار في السنغال، وكانوا نازلين يضربوه بس هو اتحرك قبل ما ينزلوا، وفضلوا متابعينه حتى راح ساحل العاج وتحديدا في أبيجان وضربوه هناك. حقيقة عملية أكثر من رائعة ومثالا لقوة وبسالة الجندي المصري. كما عملت الضفادع البشرية 3 عمليات في إيلات، كل الناس فاكرين إنها عملية واحدة عشان فيلم طريق إلى إيلات، لكنها 3 عمليات. العملية الأولى كانت في نوفمبر 69، والعملية التانية كانت في فبراير 70، والعملية التالتة كانت في مايو 70. يعني عمليات بعيدة عن بعضها خالص، وحتى الأهداف كانت مختلفة تماما، بس الفيلم جمعها في عملية واحدة. وحتى في الفيلم بينوا ان غرق مركبين بس من سفن العدو، لكن في اول عملية تم اغراق مركبين وهما داليا وهيدروما، وتاني عملية مركبين تانيين وهما بتشيفع وبتيام، وتالت عملية كانت الرصيف الحربي كله. كان نبيل عبد الوهاب في سلاح لواء الوحدات الخاصة الضفادع البحرية، واشترك في عمليتين من التلاتة وهم العملية الأولى والتالتة. تمت العمليات التلاتة بدون خسائر باستثناء أول عملية في واحد بس استشهد، وسحبوا اللواء نبيل عبد الوهاب مسافة أكتر من 14 كيلو متر سباحة. في أول عملية الضفادع بتنزل. العمليات عبارة عن مجموعات، المجموعة عبارة عن فردين، ضابط وصف ضابط، بيتسموا بادي، بيبقوا مربوطين في بعض بحبل يسمى حبل اتصال عشان ما يتوهوش من بعض في الضلمة تحت المية، وخصوصا اللي هم نازلين بالليل. وبيبقى طول الحبل فيه حدود متر تقريبا. هذا البطل الذي استشهد بطريقة بطولية. كان البطل برتبة رقيب، اسمه فوزي البرقوقي، الله يرحمه. وهم تحت المركب كان كل واحد منهم معاه لغم. فكر اللواء نبيل أن يضع الألغام في أماكن بعيدة عن بعض لضمان غرق المركب. وضع اللواء نبيل اللغم في منتصف المركب لاعتقاده أنه قد يكون مخزن الذخيرة، واللغم الآخر في آخر المركب لأنه قد يكون غرفة الماكينات. وظهر في الفيلم أن العدو أطلق رصاصة عليهم والشهيد قتل، وهذا طبعا لم يحدث، لأن لو ضربوا رصاص يعتبر أن العدو اكتشفهم، وهذا لم يحدث إطلاقا، عشان هم عملوا العملية ورجعوا واتفرجوا على الانفجار أثناء العودة، وإسرائيل ما كانتش عارفة خالص. لكن هو استشهد رحمة الله عليه في حادثة من حوادث الغطس، حادثة بتحصل حتى أثناء التدريب، وهي حادثة تسمم الأكسجين، وهي حادثة مميتة لكن علاجها بسيط جدا. وهي أثناء الغطس في العمليات بيتنفسوا أكسجين صافي 100%، في جهاز التنفس بيسمى دائرة مغلقة عشان ما يطلعش بابلز ويتكشفوا. وأثناء الغوص تحت ضغط المية ممكن تحصل الحادثة دي، وعلاجها إنه يطلع على السطح وبيتنفس هواء عادي وما بيحصلوش حاجة. لكن وهما ماشيين من تحت المية ومتجهين من منتصف السفينة إلى آخرها، هو حس بالحادثة وعارف إنه لو كمل هيموت ولو طلع على السطح هينجى، ولكنه كان عايز يكمل، وكمل لحد ما وصلوا لآخر السفينة، وركب اللغم وشد التيل الانفجار بنفسه وكله تمام. راح مشاور لزميله إنه تعب وعايز يطلع وطلعوا على السطح، لكن كان استشهد رحمه الله. وضرب مثال ببطولة نادرة، لأنه كان ممكن ينجح بس هو عايز العملية تنجح حتى لو هيموت،
وفعلا نجحت. وعامة في الحروب لما حد بيستشهد بيسيبوه مكانه، لكن اللواء نبيل كان ليه رأي تاني، وشاف ان ده بطل ولازم يدفن في مصر، وعارف ان اسرائيل شطار قوي في الاعلام والبروباجندا، فكانوا هيصوروه ويقولوا ان الضفادع البشرية جم وموتناهم ودي صورة واحد منهم، ويبوظ شكل العملية الجميل جدا اللي حصل وقتها. فقرر السباحة بيه واللي يحصل يحصل. طبعا كان عارف انه هيتأخر عن الزودياك اللي في انتظارهم، لكن مفيش مشكلة، المهم انه يرجع بيه. ورجع بيه والزودياك كان مشي ووصل بيه لحد الأردن، وضرب رقم قياسي بكل المقاييس، وهو سحب واحد ميت والسباحة بيه 14 كيلو. وكان اتحرك في حدود الساعة الواحدة ليلا، ووصل الساعة 7 صباحا، يعني في حدود 6 ساعات سباحة متواصلة. وحصل بعد العملية الثانية استجواب لموشي ديان وزير الدفاع الإسرائيلي وقتها في الكنيست، لأن إسرائيل انزعجت جدا وقتها وقالت إن الضفادع البشرية المصرية داخلين طالعين، اللي هو وكالة من غير بواب، وإنت مش قادر عليهم. فتعهد بإن مفيش ضفدع بشري هيدخل ميناء إيلات مرة تانية، وبالترجمة الحرفية قال مفيش صرصار مصري هيخش إيلات تاني. وبعدها بأسبوع بالظبط دخلنا للمرة الثالثة. هو عمل كل اللي يقدر يعمله عشان محدش يدخل، يعني حط شباك على مدخل الميناء بيفتحها بالنهار عشان الضفادع البشرية عملياتها بتكون بالليل عشان ما تتكشفش. فبيفتح الشبك بالنهار، المراكب بتدخل وتحمل وتفرغ، وبالليل بيقفلها. بس مش مشكلة، قصينا الشباك ودخلنا، وخلى المراكب ما تباتش في المينا، تيجي بالنهار تخلص اشغالها وبالليل تطلع تبات بره المينا. بس القيادة المصرية فكرت وقالت مفيش مشكلة، نيجي بالليل بلغم شديد الانفجار ونسيبه في القاع، ونظبط اللغم 12 ساعة، يعني لو الساعة 12 بالليل اللغم هيضرب 12 الظهر، تكون المراكب جت وقفت فوقيه، وهيحصل حاجة من الاتنين: اما اللغم يغرق المركب فده كويس وده اللي احنا عايزينه، او تعطلها فما تعرفش تخرج فهنهاجمها بالليل ونغرقها، فمفيش مشكلة في الحالتين، كده كده بندخل المينا ونخرج بسهولة. اللي حصل حاجة تالتة، ان التايمر باظ وضرب قبل ميعاده، فاللغم الاول ضرب الساعة 7 الصبح وما ضربش الساعة 12، بس عمل قوة تدميرية هائلة ودمرت الرصيف الحربي كله. علشان كده سموها عملية تدمير الرصيف الحربي. ما كانش قصدهم يدمروه، انما كله خير، وكإجراء طبيعي بيحصل ناس لقت انفجار كبير ومش عارفين ايه اللي حصل وعايزين يعرفوا ايه الخسائر. فنزلت مجموعة من الضفادع البشرية الإسرائيلية تعمل معاينة على الرصيف من تحت ويشوفوا ايه اللي حصل. وحظهم الاسود ان اللغم التاني انفجر الساعة 9 وهم تحت، فمات منهم 14 واحد. وده كان جزء بسيط من بطولات اللواء نبيل عبد الوهاب وبطولات القوات البحرية المصرية أثناء حرب الاستنزاف. ولو عجبك الفيديو ما تنساش الاشتراك في القناة علشان تشوف فيديوهات تانية جديدة ومعلومات خاصة عن الغوص والرحلات. وشكرا ليكم ولمشاهدتكم.